الإرسالات كل الإرسالات وجدت هنا عشان رقم 70 عشان إن الطلاب يمارسوا نشاط الكرة الطائرة أو لعبة كرة الطائرة أو لعبة الكرة الطائرة مع فرق أخرى غير فريق مدرستهم، يستفيدوا منهم، تنتقل الخبرة اللي عندهم يعطونه لغيرهم ولا غيرهم يستفيدون منه وغالب الرجال. جميل. طيب ايش رايك بالتنظيم اللي سويناه اليوم؟ ان شاء الله المرات الجايه راح تكون افضل وهي نفس المستوى. ما شاء الله تبارك الله، والله يعز حكومتنا ويطول عمر ملكنا. الصالة هذه ما شاء الله تبارك الله يعني على مستوى عالي وراقي جدا، يعني هذه نحمد الله نعمة من الله سبحانه وتعالى، هالملاعب وهالصالات في المدارس نحمد الله سبحانه وتعالى عليها، ونشكركم على هالتنظيم وعلى هذا الكرم الضيافة. بداية الطائرة بشرق الرياض. بسم الله الرحمن الرحيم. أشكر طاقم المعلمين الله على التنظيم الجيد بصراحة، تنظيم لا يعلى عليه، مشاركة طيبة من الطلاب. نتمنى أن قدمنا صورة مشرفة للطلاب مدرستنا، والحمد لله بالنسبة للطلاب غيروا البيئة اللي كانوا فيها شغل فيها ثانية وبالفعل أفضل. مفهوم له. نرحب بالأستاذ عبد الله القانون منسق الرياضية مركز الشرق. كلمة اولا بسم الله والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اول شيء تشرفت اليوم معكم. اول شيء كان يعني العمل الجبار اللي قمتوا فيه، منشورات، اذاعات، تجهيز ملاعب، شبكات، ما قصرت. ونشكر الاستاذ محمد هناك الحكم الدولي، ونشكر الاستاذ عبد العزيز اللي ماسك النشاط ولي الاستاذ محمد والاستاذ يعني بشكل عام كمجموعه يعني اسره انتجت هالعمل الجيد اللي يشكركم عليه. الله يعطيك العافية. شكرا يا سلام. الله يرحمه. الأستاذ محمد ناكي حكم كلمة مناسبة. والله البداية الحقيقة يعني هي مشجعة بالنسبة للأبناء، لكن اللي فاجأني أكثر هو اهتمام إدارة المدرسة الحقيقة والزملاء المعلمين الموجودين من على حسن التنظيم اللي احنا تعرف اني انا حكم دولي وانا على كونهم لفين العالم كله، بس انك تجد في مدرسة في هذا التنظيم في رجال خطوط من الأبناء ويشاركون في التحكيم، هذا شيء رائع جدا. الأمر الثاني أنه كل فريق يصل إلى هالمدرسة ترحب من بداية البوابة إلى وصوله إلى أرض الملعب، وهذا الشيء هو اللي فعلا يفرحنا. أنا شاركت في مباريات البطولة السابقة اللي نظمتها المدرسة وحصلت بعد مدرسة جعفر على لقب البطولة، لكن الحقيقة أنه كل من يعمل في هذا المنافسة نقدم له الشكر نيابة عن مدير المركز وقسم التربية المدنية ممثل بالأستاذ الكبير، وهذا مو غريب عليكم. الحقيقة إنه إذا كان الزملاء كلهم يعملون فأكيد خلفهم قيادة ناجحة، وأتمنى التوفيق للجميع. الله يعطيك العافية.
سالفه يبيعون النقاط يبيعون ثلاث سؤال ولا شيء. يلعب على المضمون، يلعب على شباب نقطة مهمة. شيء ثاني لا تعتذر بالنص. الوعد مثلا لو عارف الكورة الأولى مثل ما كانت صح خلاص نلعب. الكورة الأولى شباب قاسم وين؟ جاز الكورة الأولى حاول تركز فيها عادي لو خطأ يا شباب خلاص إذا عادي هذا الثانية منه طيب جاهز على طول تلعبها للزميل في مع العجل او عارض خلاص شباب نبغى كل واحد يعمل اللي عنده عطى اللي عنده يلا روح إذا تجاوز اللاعب الفريق الآخر نص القدم صحيح، 3/4 قدم صحيح، لازم كانت
ركز. استقبال لا ترجع زياده، لا تقدم زياده. اللي قدام الحكم لو ناقشت زياده ممكن يطلعك برا وتخسر. ولا بعد ماشي فيصل لو سلكت
كان انت المدرب في الكاس يبقى. كابو كينا مبروك يا فهد. كيف؟ والله نستاهل كابو تستاهلون. انت كم؟ تسلم. بارك لي يا ابو مبروك مبروك يا شباب. مبروك مدير المدرسة. مبروك ابو عبد الرحمن. مبروك. مبروك. تستاهل البركه يا حبيبي ما شاء الله تستاهل. يا حبيبي ابو عمر. مبروك. كيف المستوى؟ ما شاء الله تبارك يا عبد الرحمن. الله يبارك فيك. مبروك. الله يبارك فيك. مبروك. مبروك ابو طالع. الف مبروك. الإنسان نجيب الشوقي. الإنسان هو نجيب الشوقي. لو الكاميرات تصير بجهه واحده عشان بصير مالي ما هناك اقصد. حلو. هلا فيصل يعطيك العافية. يعطيك العافية.